أسعد الله أوقاتكم حضرات السادة المشاهدين. نرحب بكم في حلقة جديدة من برنامج من أوكرانيا على شاشة أوكرانيا الآن. واسمحوا لي أن أرحب بضيوفي الأستاذ سفيان المنطوسي والأستاذ زياد الهداجي. أسعد الله أوقاتكم حضرات السادة المشاهدين. نرحب بكم في حلقة جديدة من برنامج من أوكرانيا على شاشة أوكرانيا الآن. واسمحوا لي أن أرحب بضيوفي الأستاذ سفيان المنطوسي والأستاذ زياد الهداجي. ونود منكم حضرات السادة في البداية أن تعرفونا تعريف شخصي عن أنفسكم. اللي تفضل أستاذ سفيان. سفيان المنطوسي من تونس. جيت للدراسة هون سنة 1989، كملت الدراسة سنة 1996، اختصاص إلكتروميكانيك إلكتروميكانيكي. بعدين اشتغلت بالتجارة إلى الآن، متزوج ولي ابن عمره 16 سنة. الله تفضل أستاذ زياد، عرفنا بنفسك لو سمحت. زياد الهداجي من تونس، من مدينة القيروان. جيت سنة 2004. جيت هلا بشتغل في التجارة نفس الشيء. متزوج من أوكرانية وعندي ابن عمره 2 سنين. أهلا وسهلا فيكم. وأحب أن بداية أن أبارك الإخوان الحاضرين وأبارك للجالية التونسية في أوكرانيا جمعية دار تونس. ومثلي وكثير من المشاهدين الآن يود أن يتعرفوا على هذه الجمعية، فبداية ربما لو تفضلتم بالتعريف بهذه الجمعية أستاذ سفيان لو سمحت. الجمعية هذه سميناها دار تونس. قمنا بالافتتاح يوم 25 ماي. حضروا فيها، قمنا بحفلة حضر فيها ممثلي الجاليات العربية، حضر فيها رئيس البيت العربي، ونشكروه على الإعانة والمساندة اللي عملها لنا الدكتور صلاح زقود. وحضر فيها عدة شخصيات ورجال أعمال بأوكرانيا، وشرف بزيارتنا القنصل الشرفي، والحمد لله كانت ناجحة. أما سبب فتحنا للجمعية هذه هي محاولة لم شمل، لأن هي أول محاولة، إن شاء الله تكون ناجحة وأنا متأكد تكون ناجحة. لم شمل التونسيين، الجالية التونسية، وليس فقط الجالية المقيمة فقط، بينما ممكن لم شمل الطلاب في جميع أنحاء أوكرانيا. طيب لو سمحت لي بهذا السؤال وربما وجهه للأخ زياد، هل يوجد مقر ربما للجمعية في مدينة كييف أم لسه ما زال كمقر لهذه الجمعية؟ نحن كبداية كفكرة دار تونس باش يتجمعوا فيها التونسيين الكل، وحتى
أصحاب التونسيين وحتى زوجات التونسيين. في مثلا عندنا كثير زوجات أوكرانيات كانوا متزوجين بتونسيين. التونسيين هذوما فيهم اللي توفاوا ماتوا وقعدوا هما مازالوا حاملين يعني فداء للراجل التونسي هذاك، وسعيد قاعدين يزوروا. أنا يعني تقابلت مع هنا نساء وبنات يمشيوا لتونس باش يزوروا عائلة زوجها المرحوم ويرجعوا، وما عندهمش هنا وكان كونتاكت مع توانسة اخرين باش يسهلوا عليهم، خاطر كل يعني عائلة هنا ما لازمناش نضيعوا نحن الجالية نتاعنا الجينيراسيون هذوما دوزيام جينيراسيون اللي عندنا هنا موجودين، لازمش نضيعوهم، لازم ديما نخليوهم يحملوا الهوية التونسية والجنسية التونسية. خاطر بعد نحن قاعدين من أهداف الجمعية هذه باش ما ينساوش اللي ولا ما تتمصش الهوية التونسية، لأنه مع مرور الوقت يكون الولد يتربى في يعني إيفيرنمون يعني آخر مش تونسي، وبطول الوقت أنه ينسى اللي بوه تونسي لا قدر الله يعني متوفي أو عايش. خاطر في نفس الشيء زاد مش كان ذوما في نفس الشيء فما توانسة طلقوا يعني زوجاتهم هنا وراحوا لتونس، لكن أولادهم بقاو هنا، وصعب أنه من هو يكون عايش في تونس باش يعمل كونتاكت مع اولاده لهنا. نحن نحاولوا الدار هذه هو يجي مره بالسنه باش يشوف اولاده هنا، لكن نحن نحاولوا في الدار هذه باش نحن نبقاو نحن قريبين من نخليو هذوك الجاليه الاولاد الصغار يجيو عندنا للدار هذه دار تونس اللي مش تكون ان شاء الله، وانه نزيدوا نقربوا لهم العلاقه مع ابواتهم. هذول بالنسبه للحالات هذه قليله مش كثير هذوما اللي حكيت عليهم قبل. أما بالنسبة لي نحن موجودين كمعظم هنا الجالية التونسية أن نتقابل إن شاء الله بإذن الله في كل مناسبة يعني من أعياد وطنية أو أعياد دينية موجودة هنا، تخلينا نزيدوا نعرفوا بعضنا، خاطر برشا ما يعرفوش. فما أنا بار إكزومبل نجي مثلا في آخر الاستفتاحية اللي سويناها دار تونس، شفت برشا توانسة اللي ما كنتش نعرفهم أول مرة نشوفهم. جميل زيادة من والأوقات الحديث ربما شعرت أخي سفيان حاب يضيف حول هذا الموضوع شيء يعني. مثل ما قال الأخ زياد، احنا أهم شيء هو لم شمل التونسيين كما قلنا، واحنا كما نعرفوا مقيمين هون وعندنا أطفال. أهم شيء هو ربط الصلة بالوطن. الأولاد حتى ما ينسوش تاريخهم، ما ينسوش الأصل العربي الإسلامي، الهوية متاعهم. وبالنسبة ربما أسأل بهذا الموضوع وفي هذا المجال، كون تحدثنا على وضع الأسري، فهذا موضوع شجون الحقيقة يعني. فربما كمدارس أو كتدريس لهؤلاء الأولاد، هل ممكن هناك خطة أو فكرة ضمن هذا المجال مثلا لديكم؟ والله فيه جمعيات أخرى تقوم بالواجب هذا بالتنسيق هذا مع الجمعيات. نحاول نعمل التنسيق، لأني أنا كشخص شخصيا أشعر مثلا من ناحيتي بالتقصير. أنا ما علمتش ابني اللغة العربية، يعني أنا أتعامل مع ابني وأحكي معه باللغة الروسية. تريد أن يعني تدارك السلبيات. تدارك الجمعية هذه احنا كيف فكرنا فيها يعني عدة أفراد، حبينا ندارك السلبيات اللي عشناها والحاجات اللي نقصتنا وكنا نحبوا تكون موجودة. فهمت كيف؟ قمنا بالجمعية هذه علشان ندارك هذا. دعني أقول شيئا، أنه جمعية دار تونس هي يعني فكر فيها الجالية التونسية
للرابط القوي في المجتمع التونسي وفي بلدهم تونس هي المنبع للفكرة هذه الأساسية. وبدأنا ربما يعني في حديث عن الوضع الاجتماعي والأسري، فأريد أن أسأل السؤال التالي وربما يكون ممتع لكثير من المشاهدين الآن. هل كثير من الجالية التونسية أو المقيمين هنا سواء من طلبة درسوا أو ربما في أعمال تجارية أو غير ذلك، الكثير منهم هل متزوج من هذه من أوكرانيا؟ بالطبع في كثير متزوجين، والجمعية هذه يعني مو حتوقف اليوم، هي حتستمر. يعني في طلاب، في رجال أعمال خادمين، وفي مهاجرين، في احنا نخدموا نشتغل في المستقبل. يعني في موجودين، لكن ننظر للمستقبل فيه حتكبر. إذا تنظروا إلى تقديم خدمات ليست فقط اجتماعية وهي شيء أساسي بالنسبة لكم، ولكن تقديم خدمات أيضا إدارية وحول العمل بما يساعد هذه الجالية في أوكرانيا. بالطبع أي إنسان محتاج لمعلومات، محتاج للتعريف بمجال عملي تجاري احنا نساعدوه. مثلا أي إنسان يحب يوصل لجهة معينة، في الاتصال بجهة معينة احنا نحاوله نعاونه. أي إنسان أوكراني عايز يتعرف على تونس أو عايز يعرف الوجه الحقيقي لتونس مرحبا به، وإحنا نكون. إذن هذا فينا نعتبره خطة عمل بالنسبة لجمعية دار تونس. طبعا احنا خطة العمل تبعنا هي لم الشمل التونسيين، وهذا ليس فقط بل التعريف بتونس، وذلك المشاركة في الفعاليات والأعياد والاحتفالات الأوكرانية إن شاء الله، المناسبات الاجتماعية والقومية والوطنية إن شاء الله نكون احنا عند حسن إن شاء الله. يتبادرنا إلى ذهن ربما المشاهد حاليا حول اسم جمعية دار تونس ويسأل هل هناك يعني وجودها ضمن المجتمع الأوكراني حاليا كترخيص لهذه الجمعية مثلا، لو سألنا هذا السؤال؟ الجمعية هي مسجلة قانونيا في وزارة العدل، في وزارة الداخلية وفي الضرائب. يعني نشتغل، احنا نعمل بصفة قانونية. وبعثنا رسالة لوزارة الخارجية في تونس والسفارة التونسية بموسكو بروسيا، وإن شاء الله حنبعث كتاب لرئاسة الجمهورية عشان نبينوا لهم اللي احنا يعني تقريبا كأنهم ناسين نساونا، عشان نعرفوا اللي في جالية تونسية هون موجودة بأوكرانيا وبتشتغل وفعالة وتعرف بتونس. جميل هذا الشيء. لو تحدثنا حول موضوع التعريف بتونس، والآن ربما يكون لنفرض شخص أوكراني يستمع إلى هذا البرنامج ويريد أن يتعرف على تونس، لو فكرة بسيطة ماذا ممكن أن نقول له حول تونس حاليا؟ تونس مهما حكيت ما ربما المشاهدة هي اللي تونس هي دولة صغيرة في حجمها، ولكن فيها ما شاء الله من الخيرات ومن الأفكار ومن المفكرين ومن الناس يعني اللي قاموا بالمبادرة هذه. حتى في الثورة العربية اللي صارت هي خرجت من تونس. نحن كتوانسة ديما إن شاء الله نكونوا ناس فعالين في العالم العربي أو في العالم الأوروبي أو في كل العالم. لذلك تونس هي اقتصادها ما عندناش نحن يعني الموارد الطبيعية مثل معظم الدول العربية من نفط من غاز من هذه اللي قاعدة تقوم عليها الاقتصاد التونسي. نحن معظم اقتصادنا مبني على تقريب شوية فلاحة وسياحة. يعني
ولذلك نحن نحب تونس هي بلاد صغيرة كما قلت أنا. إذا تهتم تونس بالأمور السياحية. بالأمور السياحية. ربما نحن من دار تونس هذه بإذن الله نحب نعرفوا كأوكرانيين هما يهووا السياحة، وماذا بينا نوجهوهم ونعرفوهم اللي بلادنا نحن بلاد يعني لا يستهانوا بها في مجال السياحة، وهي بلاد يعني من اللي خذت مراتب عالمية قوية في مجال السياحة. نعرفوهم تونس ديما كانت بلد أمان وتبقى بلاد أمان، وتبقى يعني بالرغم اللي صارت فيها من تعكرات سياسية وتعكرات اجتماعية هي صغيرة كلها، والإعلان اللي قاعد يكبر فيها اللي هي قاعدة تمس بالمجال السياحي، وفما تقع أمور صغيرة تقع يجي إعلان في المنافسين في المجال السياحي مثلا يجي يقول لك تونس فيها مشاكل وضرب ومضروب وما نعرفش أنا. ما فماش هي أمور صغيرة راهي هي هذيك. شو تعرف أنت الإعلان كيف يكبر أشياء أو صغيرة مثل ما يأخذ شيئا يفيد المشاهد ربما العربي بشكل عام، ربما الأوكراني الآن الذي يستمع لنا، أنه لو ذهب الآن إلى تونس بقصد السياحة سوف يكون مسرورا في تونس. طبعا أسعار زهيدة يعني مقارنة بالسياحة في الدول الأخرى. ثانيا طبيعة خلابة، يعني في تونس تجد كل الطبيعة، غابات، جبال، بحر، رمال، صحراء، يعني كل ما يهواه السائح موجود. يعني إذا كان سياحة جبلية موجودة، إذا كانت سياحة يحب يعني في حتى سياحة صيد في تونس، كل الأنواع السياحة موجودة، صيد يعني البري. طيب لو سأل هذا السائح أن وصل إلى تونس وأراد أحد الأسئلة المهمة لدي أن اللغة عندما يصل إلى هناك بأي لغة بالنسبة له الأسهل يتحدث بها، أو إذا تحدث الإنجليزية سوف التونسي مفتوح على العالم. يعني تونس تقريبا من 800 قبل الميلاد، يعني تونس تقريبا 3000 سنة. والتونسي عدة حضارات من بيزنطية وعربية وعثمانية إسبانية. يعني التونسي تقريبا يعرف لغات كثيرة، يعني التعامل الأجنبي مع التونسي حيكون سهل. التونسي يحكي فرنسي، يحكي إنجليزي، يحكي إيطالي. سوف لا نجد مشكلة في التواصل مع هي من خاصيات التونسي في كل تونسة. أقل تونسي يعني خاصة في الجالية تبعنا احنا وأكبر منا شوية، أقل تونسي مينيمو يحكي 3-4 لغات. على سبيل المثال شوف سفيان ممكن نجمو نسألوه قداش من لغة تحكي، أقل شيء تقع عنده 5. هذه اللي يحكيهم يعني بكل. طب لو سألت من أين يعني يحصل الشاب التونسي على هذه اللغات؟ من خلال الدراسة المدرسية مثلا؟ الدراسة المدرسية، القنوات التلفزيونية، أكثر شيء. أو ربما التواصل الاجتماعي مع الجهة الأوروبية، ربما نقول ذلك. مفتوح التواصل. ونحن نشجع نفس الشيء. التعريف بتونس مو بس للأوكران فقط، للجالية العربية اللي هون واللي رحبوا بهم بزيارة تونس. وإذا يعني مستعدين احنا نقدم لهم يد المساعدة إذا يحبوا يستثمروا في تونس، أو احنا بإمكاننا بحكم تواصلكم مع البلد وعلاقاتكم الدبلوماسية مع مثل ما تفضلنا قلت عليه بالوزارة الخارجية التونسية. هذا شيء جميل. ربما أعود إلى الوضع الاجتماعي قليلا. لو حدثتمونا ما بعض المشكلات الاجتماعية التي تعاني منها الجالية التونسية في أوكرانيا؟ هي الجالية التونسية جزء لا يتجزأ من جالية أكبر منها، هي الجالية العربية. يعني الأوكراني عندما ينظر إلى التونسي أو المصري، أو هو لا يفرق منه، هو يقول
مشان هيك أنا حاحكي بمنطلق موضوعية أكبر. أهم المشاكل اللي تعترض الأجنبي العربي هي مشاكل أولا كمان اجتماعية، يعني مشاكل تكون قانونية مع الجهات الأمنية. نكونوا احنا إذا تونسي يكون عنده مشاكل يعني في الجهات هذه، احنا حنكونوا مستعدين للإعانة. مشاكل عائلية، يعني في كثير متزوجين، احنا نمدوا يد المساعدة علشان نعاونوهم أو نحلوا مشاكلهم. مشاكل دراسية نفس الشيء مع المديري أو الأساتذة في المعهد، احنا نفس الشيء مستعدين لمد يد المساعدة. مشاكل مادية، احنا نفس الشيء مستعدين لتقديم يد المساعدة إذا يكون هذا محتاج يعني. طب لو سألت هذا السؤال ودققت في السؤال أكثر، الجالية التونسية وربما بغض النظر هنا الذين زوجاتهم عربيات أو الذين زوجاتهم روسيات مع أولادهم في هذا المجتمع، وكما تعلم نحن عاداتنا الشرقية وتفكيرنا الشرقي وعادات أوكرانيا وطريقة التفكير لدى كل مجتمع ومن المجتمع الأوكراني، هل يوجد مشكلة لدى الجالية التونسية في التأقلم ربما أو التكيف بالعيش في هذا المجتمع؟ المجتمع الأوكراني ما بين قوسين هو مجتمع يعني كما نقولوا بالتونسية حباب، كيفاش محبوب يعني يتقبل قريب من التونسية، يتقبل الغير والضيوف. إذن أريد أن أسأل حول مشكلة اجتماعية ربما يعاني منها البعض، وهي التواصل بين العادات العربية وتقاليدنا وبين العادات الأوكرانية وتقاليدها. هل لدى الجالية التونسية في أوكرانيا تستشكل في هذه الأمور ربما؟ هو بالطبع يعني ليس التونسي فقط يلقى مشاكل بالنسبة لهذا، كل يعني الجاليات يعني تلقى مشاكل بالنسبة لهذا، لكن أهم شيء هو لازم تقبل الثاني. كل إنسان يجب أن يتقبل الثاني ويلقوا يعني نقطة تقارب وتفاهم. يعني هذا المشكلة يعني موجودة في كل مكان، يعني ليست بأوكرانيا فقط أو فهمت. ولكن من كلامك أشعر أنه سيما قلت لي في بداية الحديث أنه سهولة التعامل مع المجتمع، لكن تختلف بسهولة التعامل مع الأوكراني يعني شعب يعني يمكن التواصل معه، يتقبل الغير، يعني فهمت كيف؟ شعب مضياف. أظن من حديثك أخ سفيان أنه سهولة التواصل مع المجتمع الأوكراني، وأيضا أنا أعلم المجتمع التونسي سهل التواصل مع المجتمعات الأخرى، مما جعل هذا التلاعب ربما يكون بين الجالية التونسية وبين العيش المشترك في كما يقال في جمهورية أوكرانيا. أود في نهاية حديثي معكم حول هذا الموضوع والحديث الشيق أن أشكر حضوركم الأخ سفيان المطوسي والأستاذ زياد الهداجي. حضرات السادة المشاهدين، أشكر تواصلكم معنا وأتمنى لكم أوقات طيبة، والسلام عليكم ورحمة الله.
Kavit, for that very warm introduction. Thank you also to the audience for joining this afternoon on this beautiful Babalito afternoon when many of us, I think, would rather be outside and enjoying the weather. It's an enormous pleasure for me to be here with you today at Kyiv Mohyla Academy. Since its founding, Kyiv Mohyla and its alumni have played a formative role in Ukrainian intellectual, political, religious, and civic life. So I feel very comfortable coming here today to share with you my thoughts about Ukraine's future and the many opportunities and challenges the country faces. With you, Ukraine's future leaders. You and your peers at universities throughout Ukraine will be called upon to help forge Ukraine's path into the future. I believe that path leads to a more democratic, energy-independent, and prosperous Ukraine that has become a member of the European family of nations, a Ukraine that plays a key role in European, Eurasian, and global affairs. Let me explain. Since my arrival in Kyiv, I've had the opportunity to meet with, observe, and listen to Ukrainian leaders, students, business people, intellectuals, the media, and the general public. I'm inspired by what I hear, by the enthusiasm of students like yourselves, by the energy of NGO workers tackling some of Ukraine's toughest social issues, and by the commitment of journalists working to preserve media freedom and the variety of opinion essential to the functioning of democracy. I've also been impressed by your political leaders and by the seriousness with which the Ukrainian government is approaching the signing of the association agreement with the European Union in November, which is aimed at cementing Ukraine's institutional relationship with Europe. My overall impression, however, is one of an inward-looking Ukraine, a Ukraine so focused on its internal problems, the debate here sometimes misses all that is swirling around you. I'm here to argue that by looking outward and engaging with Europe and the wider international community, Ukraine will find its place among the world's independent, democratic, and prosperous nations. Believe me, introspection is not unique to Ukraine. We in the United States have also looked inwards through long periods in our development. Some might even say we're doing so now. Americans, like Ukrainians, focus first on family, friends, earning a living wage, and providing the best possible start in life for our children. But over time, Americans have learned that to grow and prosper, we must become active global citizens. Our nation has to engage, to observe, and understand the world around it, and then jump right in and be part of the tremendous changes that are happening every day in every corner of the globe. Ukraine needs to do the same. Your moment is now, and the EU Association Agreement and its accompanying deep and comprehensive free trade agreement are the tools with which Ukraine can assure its sovereignty and independence by anchoring itself to European institutions. But the United States is not just urging Ukraine to integrate more closely with Europe. We are doing so as well. The United States and the European Union are currently negotiating the Transatlantic Trade and Investment Partnership, or TTIP, a comprehensive trade treaty which aims to grow the transatlantic economy and provide the United States with many of the benefits from trade with Europe that Ukraine seeks through the association agreement, specifically the deep and comprehensive free trade area. I'm hopeful that with TTIP and the DCFTA, we are all on a common road to prosperity. I've said it repeatedly. The United States supports the Ukrainian people's European choice. We are your friend in this enterprise. A sovereign, territorially sound, democratic, economically prosperous, and European Ukraine has always been at the center of our hopes for our bilateral relationship. We stand ready to help Ukraine's economy become connected to global markets.
to help you strengthen your democratic processes and institutions, and to help you take advantage of the many changes coming your way. We fervently hope that the government will take the few remaining steps necessary to sign the association agreement at next month's Vilnius summit, including the release of former Prime Minister Tymoshenko, as arranged by Presidents Cox and Kwasniewski, so that she can get the medical treatment she needs abroad. This is your choice and no one else's. No one has the right to tell you otherwise, or to interfere with your aspirations to better your nation by integrating with your European neighbors. No one. With change comes opportunity. The opportunity the EU presents to Ukraine include greater access to European markets for Ukrainian goods, the opportunity to grow domestic industries like information technology, agro-industry, and energy development, the ability to position Ukraine as Europe's gateway to Eurasia, the opportunity to improve relationships and increase trade with all of your neighbors, and the opportunity to attract new dynamic investments and new ideas to Ukraine. There is no better way to improve Ukraine's competitiveness than by harmonizing its standards with the world's biggest market in Europe. To give one example of the potential benefits, reducing the need for multiple product standards by signing the deep and comprehensive free trade agreement will significantly lower production costs for Ukrainian domestic producers. At the same time, EU standard production runs will make Ukrainian products more competitive on world markets. Just a few weeks ago, I met with representatives of companies working in the information technology sector. They could not stop talking about the potential they see in Ukraine's market, in its students, its programmers, its innovators. Your IT sector has the potential to become a major export-oriented industry that drives employment and boosts your global competitiveness. Exposure to European and other global markets will showcase Ukraine's high literacy rate, its education system focused on science, technology, engineering, and math, and the great talent that lives and works here. In Yalta, I was thrilled to see how Ukrainian students developed one of the best inventions of 2012, a glove that transforms sign language into spoken language. Likewise, I was interested to learn that a Ukrainian programmer created Contre-jour, one of the world's most popular physics-based puzzle video games. Ukraine already is an innovation economy that will have in Europe the opportunity to fully realize its potential. Ukraine also has the opportunity to realize its geographic potential as a bridge between Europe and Eurasia. As a Black Sea littoral state, it can be a springboard for the markets of Central Asia, the Caucasus, and beyond. Ukrainian experts should be consulted to help companies understand how to best export goods to Turkmenistan, Kazakhstan, and even China. Get the policy environment right, and investments will flow into Ukraine as companies build manufacturing facilities to serve these markets, or look to Ukrainian companies to ship goods to new customers. Ukraine may even be able to act as a bridge between the European Union and its neighbors further east. Ukraine will not only expand its business horizons to the east and west, but to the north and south as well. To the south, Turkey, a country expanding its own relationship with the European Union, presents opportunities for export, investment, and collaboration, and an example of the benefits from smart economic reform. To the north, Ukraine's important and deep relationship with Russia will remain. Economic and cultural ties will only expand as the Ukrainian economy grows. Recently, the President of the European Council, Herman Van Rompuy, told students in St. Petersburg that an association agreement with the European Union would not damage Ukraine's long-standing ties with Russia, raising the question, why should it have to be a case of either or? President Obama agrees with our European colleagues when he says that this is not a zero-sum game. Ukraine's association with the European Union can also bring new opportunities for Russia as trade and business collaboration expand
and new market opportunities present themselves. The adjustment period will be challenging, but the long-term interests of Ukraine and all its neighbors will be well served by a closer relationship with Europe. Earlier, I touched upon Ukraine's success and future potential in the information technology area, but I can't stress this point strongly enough. Opportunities abound in every field. Take energy. Ukraine is poised on the brink of an energy revolution. Shale gas presents an opportunity for Ukraine to become more energy independent, to create jobs and potentially revive the competitiveness of key manufacturing and industrial sectors. I know American companies are prepared to share U.S. experience with their local partners in this area. We have enjoyed many economic benefits from this new technology. In fact, a recent report indicated that the average American family gained $1,200 in additional discretionary income last year as a consequence of our own shale energy revolution. I'm convinced that U.S., Ukrainian, and European companies can work hand in hand with local and regional authorities to bring these ambitious plans to fruition. But shale gas is not the only energy sector in which Ukrainian expertise and innovation will have an impact. The U.S., Europe, and Asia are also developing renewable technologies. Companies looking to tap into Ukraine's solar, biomass, coal bed methane, and wind power potential also want to tap into Ukrainian brainpower and innovation to explore opportunities here. In addition to expanding its energy supply, Ukraine can benefit by reducing its demand through energy efficiency projects, such as the $10 million loan guarantee program the U.S. Agency for International Development just launched in Lviv to assist with municipal heating reforms and clean energy projects. Ukraine's potential is not limited to exploring new energy technologies. It has a role to play in energy markets in Europe as well. Improved national policies and commitment to modernization can enable Ukraine to serve as a regional gas hub and electricity exporter for all of Central and Eastern Europe. This is a strategically important development, which the U.S., European, and Ukrainian interests are converging and will play an important role in global affairs in coming years. I spent the past few minutes sharing with you my enthusiasm